بشرى، سلمى، توحدتك وكاع لهنا. لاباس؟ راكم ملاح؟ على بالي، على بالي كنت تخمموا العيد، 3 ايام. شوية عليه. ها حوايج عليك، ان شاء الله فيها خير. تقعدوا في الدار، نشري لكم الحوايج ولا ما نشري لكمش الحوايج؟ مريحين في الدار، مريحين في الدار. ان شاء الله نفرحوكم ان شاء الله. ما تقلقوش رواحكم، ما تهلاو في رواحكم. بصح ما تضربوش، لعبوا غير بالعقل. لا. السلام عليكم، صحة زاكو، واش خويا العزيز؟ Ça va bien؟ صحتك، لاباس خويا؟ هديك. عقم روحك خويا. والله. هذا وين جيت واقيلا من الخدمة. Ça va زين؟ والله غير نعمة. والله الحمد لله ربي. كيفاش، واش راك داير فيها؟ Ça va bien، الحمد لله. كيف حال ها؟ مع رمضان. الحمد لله، الحمد. الحمد لله، الحمد لله. لا، 25 يوم يا خويا. Ça fait plaisir، الله يبارك يا. كلش ان شاء الله ربي يرفع. بالصحة والهنا ان شاء الله. ربي يرفع علينا الوباء. واش راك داير فيها؟ كاش حوايج العيد كاش؟ حوايج تاع العيد؟ والله ما لقيتش يا خو، حوس زعما كاش ما نشري للدراري ما. كاين جامع اليهود. جامع اليهود، صح. هو كاين تما خويا، هو كاين تما، عندنا احبابنا تما. نروحوا خويا غدوه ان شاء الله، نطلعوا ليهم. السومه رخيصه. فيها. رخيصة ومعقوله، هما يعيدوا. يا خويا الفال انا نشري لهم الدريريات، هما ما يخرجوش من الدار. الفال تاع راك تعرف تاع العيد. دير لهم كوستوم، ماشي خسارة خويا. ان شاء الله، ان شاء الله. لبسهم قش جديد. نتلاقاو غدوه ان شاء الله زاكو. ربي غدوه نتلاقاو ان شاء الله. خلاص. نقصروا مول الفطور، نقصروا. هاي خلاص، العشية نتلاقاو. غدوه ماشي خدام؟ لا لا. خلاص، على ربي ان شاء الله غدوه نفروها ان شاء الله. هاي خلاص، صحة فطورك. خويا، السلام عليكم. العشية ان شاء الله. ربي يحفظك. يا وجا بابا. بابا، جينا حوايج العيد. Ça va؟ لاباس. حوايج العيد؟ اه. مغلوقين يا بنتي. فيكم حوايج العيد، صح؟ اه، جينا parce que. ان شاء الله، ان شاء الله. دوك نشوف مع جارنا زكريا، ياك؟ نشوفوا، نروحوا نشوفوا وين كاين الحوايج. خلاص. ونشوفوا الا لقينا، الا ما لقيناش الله غالب راح نعيدوا في الدار. ما تشروا الحوايج تعيدوا في الدار، على بالكم؟ اه. ان شاء الله، ان شاء الله. هيا ندخلوا الدار، هيا ندخلوا. الو. الو. صحة زكريا، صحة فطورك خويا. صحة فطورك خويا. لاباس بخير؟ انا قدام الباب. قدام الباب خويا. اه، خرج لي اخرج. راني جاي. صحة خو، صح. صح. واش خويا سفيان العزيز حبيبي؟ صحة فطورك خويا العزيز. لاباس؟ ريحت شوية مع النهار. والله ربي يعطيك. جونيا واعرة. والله الحمد لله. Tout va bien؟ Bien ديك. والشريبه مليحة؟ و tout va. اه. بالصحة والهنا. الشريبه تعبنا. Ça va. اه يا خويا، مرحبا بك، مرحبا بك خويا. الحمد لله، والله غير نعمه خويا. اه يا خويا. ربي يحفظك خويا. مرحبا بك خويا. الله يسلمك. Ça va، ماشي الحالة؟ الله غير بيا. هذا هو الحاضر خويا، قلب اللوز. خير الله خويا. قلب اللوز maison خويا. وجهك خير خويا العزيز تا maison. Ça va؟ والله غير bien. كيفاش جات journée تيك؟ والحمد لله يا خويا، رانا مع الكورونا stressés خويا، كل شيء. يا خويا ان شاء الله ربي يرفع علينا هذه الوباء. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله ربي يلطف ان شاء الله. ان شاء الله خويا العزيز. كيفاش خويا سفيان؟ والله غير bien خويا. لاباس خويا؟ جاك والله الحمد لله خويا. خويا العزيز، شحال داير السكر خويا؟ دير بغريفه صغيرة. بغريفه صغيرة خويا. الله يحفظك خويا العزيز. ان شاء الله. لا لا، غدوه كيفاش درنا خويا؟ يا خويا على ربي ان شاء الله حبيبي، نروحوا نفرحوا الوليدات خويا. ان شاء الله نطلعوا الريفوتا ولا جامع اليهود. جامع اليهود وين حبيت خويا العزيز. نورا تما كاين مساغر انت. على 12 راني libre خويا العزيز، نروحوا نتكلوا على ربي خويا نفرحوهم. ان شاء الله يا خويا. تعرف تما فعل برك ماشي هي تما، تعرف رانا مع الوباء الكورونا هكذا، الدراري مساكن باش يفرحوا هما في الدار ما كان. هذه هي، المهم البركة وبالصحه والهنا. Ça va خو؟ والله غير نعمه، الحمد لله خويا. الحمد لله. غدوه ان شاء الله تكون على ربي حبيبي. سلاكه سلاكه، ربي يرفع علينا الوباء ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. كل حاجة تجوز. ان شاء الله، امين يا رب. وبعد العسر يسر ان شاء الله حبيبي. ان شاء الله. تفضل حبيبي. تفضلك صحة. قلب اللوز خويا، بسم الله. جارنا زكريا. بابا، حنا نلعبوا مع البنات. نلعبوا مع البنات، دوك نعيطوا لزكريا. يا زكو، زكريا. هاي الجار هاي. واش خويا، ça va bébé؟ لاباس؟ شوية. Ça va خويا؟ Ça va bien. Bien والله. صراحة راك مدوخ ماما. لا راني، واش درنا نروحوا؟ هو فيها خويا. والله. دخل الدراري خويا. يا البنات ما تقبحوش، قعدوا معاهم مع البنات ياك. يا روح اخويا. على ربي. يوسف يا خويا، يعني طول الولد ديالك بيبي. بسم الله على ربي. كيفاش خويا سفيان؟ Ça va زاكو؟ الحمد لله، راهي سخانه حبيبي يا. سخانه اليوم تاع la pointe يا خو، الله تاع ماشي تاع جماليات وتاع حوايج للدريريات خويا. لا دوك يلزم يا خو، نروحوا نشوفوا ان شاء الله فيها خير. هاي العاصمة شفت يا خويا، رمضان كريم يا خويا. لا مزيانة العاصمة في وقت الكورونا خويا. رانا راحت البال خويا. راحت البال صح. كيما قال لي بابا هكذا كانت العاصمة بكري. كان فارغة صح. حومتي والسيال حباب زنقت الكرمة عميرتي ودموعي زلال. باب الدار خويا. تمو هنا يسكن ولا ماشي غلطة؟ هنا يسكن. وليدي هايا. الله يعطيكم العافية ان شاء الله. الله يحفظك خويا العزيز. Ça va مالا الله ربي، انا تما راهي بلادي ولا ما فيش الله رحمه بزاف. صافي plaisir، يعطيك الصحة عبدو، ربي يحفظك، صحة طولك خويا ان شاء الله خويا. جامع الكبير تما قريته صورة والتعبير، صورة والتعبير سيدي رمضان من ولاده الشهداء كبير وصغير، الشهداء كبير وصغير. ربي يا كبير، ربي يا كبير. شفت زاكو انتيك الريبوتا وجامع عليه. الله فينا الحمد لله. زرقت العرايس. انا كيف ريت الحوايج تاع بنات خويا، هذاك هو الصح. لا القصبة عندك بامانه الله. لك عبدو على بالي. اليوم يفرحوا البنات على بالك الدراري. او انتيك وليدي، انتيك الله شابين يا سروال جنان اللي عجبني يا خو، مركه يا خو، الله يبارك يا خويا. خليها من تما، خليها من تما يا خويا بصحة ولا لا، المهم يعيدوا في الدار وخلاص. هذوك هما كيف فرحناهم هما، هذاك هو الصح. والباقي باقي ما يهمش. لا على بالي اليوم يفرحوا، اليوم يفرحوا. حطهم حبيبي تما دوك يعملها. هاكو الحوايج، هاكو هاكو هاكو، هاي صحة فطوركم كيف. مول الفطور زاكو. فطور بالمصلحة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. خويا لامين عيدك بالصحة والهنا، la famille، العقوبة الأمن إن شاء الله حبيبي. راني بزاف بزاف في راحة خويا العزيز. زكريا، صحة عيدكم العزيز. خويا سفيان. ولا صباح بخير. الخير، لاباس؟ لاباس. الحمد لله العيد. والله الحمد لله. الحمد لله، كل شيء يجوز ان شاء الله. والله الدراري راهم فرحانين يا خويا. الحمد لله، هذاك هو الصح كيف فرحنا. وبيناهم ça va، شنو يعيدوا في الدار راك تعرف. سمي يعيدوا في الدار خويا. كاش بقلاوه، كاش قليله. كاين شارك العريان، كاين الصامصه، كاين تاع الجوج، والله ما شاء الله خويا. الصحة ولا الله بعد نجيب لك خويا العزيز. خويا سفيان، الصحة ولا لا حبيبي؟ لاباس؟ ماشي الحال عندك؟ لا، راك ما عييتش اليوم؟ لا حاجة، عنده حاجه. اوه عبدو هادي، واش راك؟ لاباس. يوسف، واش راك؟ واش راك؟ كيفاش جا عبدو اليوم اخويا؟ لاباس؟ الحمد لله، باغي لاباس، كل حاجة الحمد لله. اجي يجوز مع العجوز والشيخ في دار مالي. انا عرفت واحد. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله، وقولوا للناس صحة عيدكم.